اللي يعجبهم هم ياخذونه، يقتلوه، يعدمونه، يطلع على ارواح شهدائنا، واحنا بقينا. اخذونا التسفيرات مال الكوت، بتنا ليلة هناك، بتنا ليلة. ثاني يوم اخذونا بسيارة ايفا للفضيليه، بقينا بالفضيليه تقريبا 6 اشهر و20 يوم. اللي يعجبهم هم ياخذونه، يقتلوه، يعدمونه، يطلع على ارواح شهدائنا، واحنا بقينا. طلعونا من السجن، ذبونا على حدود خانقين خسروي. مشينا 3 ايام و3 ليالي، الاف مؤلفه عالم. لقت اللغم على مرة عائلة كانوا وعافوا المرة هناك يدفنوها بهالصحراء. بقينا بالاردقاء ما يقارب 25 سنة الحد بعد ما بعد السقوط. جينا هنا مع الاسف اول شيء اللي ظلمونا به المنحى مال العودة. اللجنة انتم قعدتم ما قلتوا هذول مظلومين، يعني المسفر من عبر الحدود يعني انفنى، ماكو عوده، شنو الضمان ان يرجع؟ دخلت غير بلد جزان ميت، واحنا هنا فشلنا ويا جهالنا، حقيقة فشلنا ويا جهالنا اللي يروحون المدرسة ما عندنا نعطيهم خرجيتهم. التعويض مو بس مادة، الحقوق مو بس مادة، بس ما حد ما مر علينا يابا شنو مشاكلكم؟ اكثر العراقي، انا اتذكر من كبرت هناك بالمخيم اشوف اكثر العراقيين ما يسوون مشاريع شغلات هاي، وراجعين ان شاء الله، راجعين ان شاء الله، راجعين ان شاء الله. البلد.